حبايبي يا حلوين، مسيكم الخير يا حبايبي. أحييكم نجم الليل، يحييكم في هذه الليلة المباركة، ليلة رمضان. يا حبايبي يا حلوين، أنا عندي تقليد لإخواننا في اليمن الأشقاء. الله إن شاء الله ينصر جنودنا وينصر إن شاء الله، ويرجع لهم بلدهم إن شاء الله كما كانت بإذن الله. النصر للجيش إن شاء الله بإذن الله، جيش المملكة العربية السعودية هو جيش الجمهورية اليمنية، اللهم آمين. يا حبايبي هذا تقليد واحد من اللي كان يعني له شهرة من قديم، عجبني يعني. نبدأ يا حبايبي، نبدأ. فيوج القلب محروقة، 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 فيوج القلب محروقة. يا حبايبنا يا حلوين، فيوج القلب محروقة. يا حبايبنا يا حلوين، فيوج القلب محروقة. قاهو ما هو، قاهو ما هو، قاهو ما هو، فيوج القلب محروقة، فيوج القلب محروقة. بز البضاعة، بز البضاعة، بز البضاعة، فيوج القلب محروقة، فيوج القلب محروقة. يا حبايبي يا حلوين، مشكورين مشكورين يا حبايبي. هذا تقليد واحد من الأخوان في اليمن، يعني إن شاء الله عجبتكم، يعني نحاول إن شاء الله نرضيكم بأي حاجة. هذه طبعا فكاهة. وأشكركم يا حبايبي يا حلوين، مشكورين مشكورين يا حبايبنا يا حلوين، مشكورين مشكورين. أشكركم من كل أعماق قلبي.